بسم الله الرحمن الرحيم. من قناة الهدف أهم الأخبار الرياضية. توج النادي الأهلي ببطولة كأس مصر للمرة 37 على مدار تاريخه. واصل فريق الأهلي سيطرته على البطولات هذا الموسم بعدما نجح في الفوز ببطولة كأس مصر بالفوز على طلائع الجيش بركلات الجزاء الترجيحية خلال المباراة التي جمعتهما مساء اليوم السبت باستاد برج العرب في نهائي الكأس. الأهلي قدم مباراة متوسطة على مدار 120 دقيقة، ولم يستغل النقص العددي الذي لعب به الطلائع المباراة مع نهاية الشوط الثاني، وفشل لاعبو الأهلي في استغلال هذا النقص في الشوطي الثالث والرابع قبل أن تحسم ركلات الجزاء اللقاء. انتهى الوقت الأصلي للمباراة بالتعادل بهدف لمثله بعدما تقدم كهربا للأهلي في الدقيقة 65، وتعادل ناصر منسي للطلائع في الدقيقة الثالثة في الوقت بدل من ضائع للشوط الثاني، ولجأ الفريقين للوقت الإضافي على شوطيه، واستمر التعادل لينتهي الوقت الإضافي بالتعادل أيضا، ويتم اللجوء لضربات الجزاء. سجل للأهلي علي معلول وعمرو السولية وبدر بنوب، وأهدر أيمن أشرف وقفشة، فيما سجل للطلائع إسلام محارب ومصطفى جمال، وأهدر ناصر منسي وخالد سطوحي وحسين السيد. نجح طارق العشر المدير الفني للطلائع في تقديم عرض قوي في اللقاء، وفرض سيطرته بشكل أفضل من فريق الأهلي ومدربه موسيماني. وضم تشكيل الأهلي كل من محمد الشناوي وعلي معلول وأيمن أشرف وبدر بنوب ومحمد هاني وعمرو السولية وحمدي فتحي وطاهر محمد طاهر وحسين الشحات ومحمد مجدي أفشة ومروان محسن، فيما ضم تشكيل الطلائع كل من محمد بسام وعلي الفيل وخالد سطوحي وعمرو مرعي وعمرو جمال وأحمد سمير ومحمد ناصر ومهند لاشين وأحمد زولا وفرانك ستيفن وأحمد علاء، لتنتهي المباراة ويتوج الأهلي ببطولة كأس مصر للمرة 37 على مدار تاريخه. إن عجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس.